السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة أم وداد. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا الشريحة أو التين المجفف، عنده فوائد كبيرة بزاف. اليوم ان شاء الله نستعملوه لواحد الوصفة اللي كتصلح لنزلة ديال البرد، وبالخصوص يعني الكحبة أو السعال. راها يعني فعالة بزاف ومجربة. الاطفال حتى الكبار. يعني هذاك البرد اللي كيكون ضارب الانسان، حتى تيبقى يكحب واحد الكحبه اللي خايبه، يعني ديك الكحه اللي كيكحب خايبه، كتحس بالصدر ديالك كيزنزن. هاد الوصفه كتخوي هاد الصدر من هذاك البرد كامل. وجربوها وردوا عليا الخبر. غنحتاجو فيه الشريحه والثومه الحمراء، بخصوص الثومه الحمراء فيها فوائد. لان الثوم الاحمر تيكون عنده فوائد اكثر من الثومه البيضاء، واصلا هي الثومه الحمراء تتكون بلديه. كتصلح بزاف، تقدروا ديروها غير مع زويته، تسخنوها يعني زيت الزيتون وتسخنوها، كتحبس هذيك الساعه الكحه اللي كانت شاده في ديك الساعه بواحد يعني ما قادرش كاع تنفس. الانسان ما قادرش يتنفس من كثره الكحبه. يدير واحد شويه زيت زيتون، يدفيه ويدير معاه واحد الراس ديال الثومه ويشرب هذيك المعلقه، كتحبس. ولكن باش نقيو الرئتين من هذاك البرد وهذيك الكحبه اللي كتكون فيه، خصنا نديرو هاد الوصفه هذه ديال الشريحه مع الثومه. المهم انا اختار ناخذ واحد تقريبا شي زلافه ديال الشريحه اللي غدير لي واحد 3 ايام ولا 4 ايام هكايا. غادي ندير معاها هاد، نغسلها اولا، نغسلوها من ديك الغبره مع تكون تتشمش هيايا. من بعد غادي نضيف ليها واحد الكاس هكا ولا كاس ونص ديال الماء. الكاس اللي غطيف فيه خصها تحل لينا هذيك الشريحه. وغندير فيها جوج ريوس ديال الثومه، يعني راس كامل بالثومه ديالو كامل كما كتشوفوا هنا درتهم. دابا غادي دابا من بعد ما طيبتها، تسلقات مزيان في كاسرول. حولتها هنايا في الطاجين كما كتشوفوا، الطاجين صغير هو اللي غنخليها فيه. دابا بدات تتقطع بالزربه. من الاحسن تمعكو وهي باقا سخونه، حيت ملي كتبرد كتولي يعني بحال كتقصح شويه. غنحيد ليها هذاك الرويسات ديالها ديال الشريحه، نحيدو ليها الرويسات. والثومه كما كتشوفوا. دابا عاد نحيد لها القشره ديالها هكا باش حافظنا ليها على الفوائد اللي فيها، بقات بالغشه ديالها. واصلا هذيك الماء حتى تبخر، يعني ما بقاش، خليتها حتى نشفات. دابا غادي نقشرها كامله، نحيدو لها القشور يعني، والفوائد ديالها بقات محتفظه بها وسط هذيك القشر ديالها. هكا من الاحسن تسلقوها يعني بقشرتها. كما كتعرفوا الثومه راه عندها فوائد كبيره. وواحد الحاجه غادي نزيدكم كافاده بالنسبه اللي شداتك، يعني الكحه، بواحد يعني سعال شديد، تقدر تاخذ واحد الراس ديال الثومه في واحد المقيله هكايا، وتزيد عليه شويه زيت الزيتون وتسخنيه هكا في المقله وتشرب. خليه يدفى واحد شويه، تشرب هذيك المعلقه يحبس عليك هذيك الكحبه. بعد ما قشرت هاد الشريحه، دابا غادي ندوز باش نمعكها مع الثومه مزيان تتولي ليا بحال المربى. تمعكوه هي سخونه. غادي نضيف ليها واحد نص كاس ديال زيت الزيتون الحر. زيت الزيتون يكون يعني الجوده ديالو اللي عاليه، ماشي اللي مخلط. صافي غادي نسخنها دابا في البوطه هكا على النار، تسخن شويه، غير تسخن شويه، يعني الزيت ما كتبغيش تقلى، يعني غير سخن، تشم شويه السخونيه ونطفيو عليها. هنا درتها فوق النار كما كتشوفوا. غادي نبقى نخلط فيها، غير تسخنوا كما قلت لكم واحد شويه، يعني ما نكثروش ليها العافيه بزاف. صافي وصفه اللي ساهله ويعني وفيها يعني فعاله بزاف. جربوها لوليداتكم وحتى ليكم، بما ان دابا راه كاين البرد وبزاف الناس يعانيو من الكحه، ومنهم حتى انا وحتى وليداتي.
يعني الانسان الجو خايب مرات يكون هكا السخونيه في الدار كتخرجوا كيكون هكا الريح، يعني وكيضربهم البرد الوليدات. المهم انا صايبت هذه الوصفه لي انا حاليا، راها زوينه بزاف، نتمنى تجربوها وتاكلوها يعني يوميا في الصباح معلقه، وفي من تبغيو تنعسوا في الليل يعني معلقه في الصباح على الريق يعني، وفي الليل اخر حاجه غتكون يعني من مورا ما يكون لا ماكله لا شراب لا والو، صافي وتنعسوا، وفي الصباح عاوتاني على الريق تاكلوا منها. راها وصفه زوينه بزاف، نتمنى تجربوها. ما غنعطيكمش شي حاجه اللي ما مجرباش، والله يشافي، الله هو الشافي، نتمنى من الله يشافيكم. وهاد الوصفه راه هي يعني مزيانه، نتمنى تجربوها. صافي نحيدوها من فوق النار، نخليوها غير تبرد واحد شويه، تقدروا تبداو تاكلوها، تقدروا تحتفظوا بها في قرعه ديال الزاج ولا تخليوها. كناخذ منها قياس هكا ديال المعلقه. كتحيد بصراحه، كتحيد كاع البرد اللي في الصدر، اللي عندهم برد في الصدر وكيكحبوا، راه عارفين شنو ملي كيكحبوا شنو كيخرج لهم من الصدر ديالهم، من الفم ديالهم، من الرئه ديالهم. المهم هي راه شفاء يعني لهاد الكحه والسعال. نتمنى يعجبكم الفيديو، متنساوش تشتركوا في القناه يوصلكم الجديد، وطبقوا الوصفه راها مزيانه. يلا بسلام عليكم والله يشافيكم.